نقينا باخرة لبنانية مع كابتن لبناني بتظهر من بور لبنان، من بور بيروت أحلى بلد بالعالم، بتاخدكن برمي وبتردكن على لبنان. مشوار جزر اللبنانية ببلش هلا، رح نفرجيكن behind the scenes، ما وراء الكواليس، كيف بتصير القصص. 300 شخص، 150 كرو، كيف بيعيشوا، كيف بياكلوا، كيف بيتصرفوا على 7 أيام. بيروت يا بيروت، والمشوار بيقلب. بس ساعة الواحد بفكر وبيشوف البحر المتوسط وبيشوف لبنان وين موجود وكل هالشط وكل هالمي اللي عنا اياها، عن جد بيقدر شو هالبلد. من راس بيروت، عجونية، جبال وطرابلس، بتقلع سفرتنا واول وقفة تركيا. الغدا على الكروز بميرميد ريستورانت. فيها كتير زيت لذيذة، منها ملزقة على بعضها، لفة سريعة. والله قوي، عن جد قوي. إذا أول نهار هيك بيني وبينكم أول تطمينة بال رح يكون الأكل طيب هالسفرة. يلا جاك، من هون منظر كتير حلو، شمس كتير غسيل غسيل. تاني نهار واليوم بتبلش السفرة. أول وقفة هي تركيا، ألانيا، وبلشنا نشوف كل الشط التركي، وتبلش من أحلى منظر على الباخرة عند الكابتن. خلينا نشوف كيف الفوت على ألانيا. يلا. وهيدا أول وقفة ألانيا بتركيا، لأنه اليوم أول مرة عندنا استقبال غير شكل والمنظر كتير حلو. وراي ألانيا.
منطقة سياحية، عجقة، زكسيات، سواح، شمس، مطاعم. عندي بعد 5 ساعات هون ومقلعين على 5:30 على وقفة عتاد. اكيد البوظه التركيه الشهيره عرانيس درا. وصلنا على اول وقفه بيبيعوا شيء اسمه كوزليما يلي هي الصاج مثل ما عنا بلبنان، عليها سمنه عجينه وبقلبها بطاطا كثير سخنه. والطريقه حلوه كيف بيعملوها، بلفوها على الخشبه تطلع كلها سوا زيت الحجم، عكس ما نحن بنعملها بايدينا بلبنان. تعلق منا محمصه مثل ما نحن معودين عليها، بس في بقلبها بطاطا متبله مع بهارات، ومشهوره مع لبن عيران. بايرتس اوف ذا كاريبيان كلهم هون. هلو. اخذت اول شيء الكبايه، عبت اللبن، رجعت بالمعلقه عبت على الوجه القشوه. Thank you. Very nice. منظر كتير حلو، صوت الجامع عند الباك جراوند. واليوم عيد هون بالمنطقة لأنه افتتاح موسم الكروزز. اورينت كوين أول كروز بتجي وهي لبنانية، ومن هون على القلعة أعلى نقطة بتشوفوا منظر بياخد العقل. صورنا لكم إياه بالدرون، تفرجوا. أول وقفة بألانيا هي بمطعم تقليدي أكل تركي، رح نفوت نشوف شو محضرين لنا، وفي ريحة الخبز واصلة لبرا، يلا. طاولة كتير غنية وكتير شهية، اسم المحل يوريسيل، ما عم بحفظها سوري، اللي هو المطبخ بيت التركي. نبلش بالخبزة اللي نحن عنا بنسميها مشطاح. ريحتها حلوة طرية بغير الشكل. وهيدا نبلش. هيدي رز مثل الفوارغ، وعنا هون باذنجان اللي هي الدولمة مع رز جواتها. واو حلو كتير بالطعمة، انه كتير غنية، كتير خفيفة،
ما فيها حر كتير قوي، بحبوها كل العالم. رز منه مطبس ابدا. شو طيب الاكل؟ اول وقفه الاكل بهالسبع ايام، واذا كانوا هالقد طيبين رح ارجع سوبر مبسوط. يوريسيل بنصحكم تجوا عليه. يلا شباب بدنا ناكل؟ قرب. هون شو في بعد؟ شو هيدا البلو؟ بس تنطمن بالنا ونتفق من اول الطريق، ما عم بيضحك علي، هيدا هو الشو هيك بيكون. فرح خليه يتسلى تنضحك، بس مش عم بيضحك علي، تنتفق على الموضوع من هلا، لان بقشطه اياها يعني، نحن لبنانيه ايه؟ يلا ايس كريم. طيب اندري هيدا لك، نقيت لك اياهم الوان بتفرفح القلب. تفضل. مش نايت كلوب واحد او مطعم واحد، منطقه كامله. هيدا الشارع بالليل من 11 بالليل ل 3 الصبح ولعانه، سهر، نايت لايف، سكر، وثلاثه وثانيه بدق زمور، كل العالم بتطفي، كل العالم ترجع على البيت. شوي اجواء ايانابا. بلمع مي ماشي مهم. لا اكيد مش فات، اكيد هيدي كله هيدي مي بس. مش فات لا ابدا، بس مش معقول تاكل لقمه ما بطل فيك توقف، لانه مش معقول شو طيب. اكسلنت. اهم شغله خلينا نتفق على الموضوع من الاول، ولا تقربوا تلقوا على الحديد اللي هونيك على البار، لانه حرقنا حالنا كلنا، ولا تدقوا بالصحن لانه الصحن هو بيتسخن. شكله صحن كتير قديم، مطبوع عليه اسم المحل يلي هو اسمه رفزة، بالمنطقة القديمة حد منطقة النايت كلوبات. وهيدا الصحن اسمه اسكندر. اسكندر هو كناية عن حر، عن خيار، خبز تحت، اللحمة يلي شفناها يلي فيها شوية فات، خبزة كبيرة، ثانك يو، لبن، وهالصوص الحمراء اللي بحط عليها، واهم شغله اذا انتبهتوا بحط الزبده. خلينا نعتبر انه اللي بده يسكر ما بيعد كاسات، واللي بده ياكل شيء طيب ما بيسال. لحمه، لبن مسقع عليها، اوف اوف. يا هيك اكل يا بلا. هيدا ستريت فود بالانيا. انتم حرين، فيكم تجوا تعملوا اكسكرشن، فيكم تجوا تعملوا باراجلايدنج، فيكم تجوا تطلعوا بالباص وتعملوا سياحه. خليني اخبركم خبريه، بتجوا لهون بتنبسطوا بالاكل وبتفشوا خلقكم، وهيك بالاخر رح يطلع الباتو بالليل بترجعوا بتناموا. انا مبسوط والبرمي بكفي. ورد. احتراما وتقديرا لهالباخره اللبنانيه ليقلعوا الموسم السياحي في كل هالعجقه اللي شايفينها. Enjoy. Waiting for you in Lebanon. We have a good hummus.
ده بس تبولة منقوشة تبعنا، تيجوا لعنا؟ ايه الاستنهار اللي بيدوقوا المنقوشة والحمص ببطلوا يسافروا، بيرجعوا بيقولوا بدنا نعيش بلبنان. دخنت، مشيت، قلعت، البايلوت صار على الطريق، ما فيني اركض. فيني جحد. إذا فلت الباخرة باخد شخطورة وجدف بها. يلا يلا. من بعد نهار كتير طويل وكتير غني، أكل عن جد كتير طيب، المنطقة بتاخد العقل، الجو، شمس مبين البرونزاج اوريدي، والناس كتير كانت مضيافة وكان الجو كتير حلو. رجعنا على الباخرة للعشاء، رح نبلش بسموكت سالمون بسيط مثل ما هو، شوية حامض، وهي هي 7 أيام نحن بالبحر بتكفي. رايز اند شاين، ليلي كانت بتعقد، نهارنا الثالث اوريون كوين كافيه، برمي جزر اليونانيه بتبلش هلا، رودوس على الساعه 11، نهار اكتشافات للساعه 6، بس اكيد ببلش بالترويقه. ترويقه سريعه ورودوس ناطرتنا. من بعد صور امبارح عشيه مش معقول ما ارجع اتغير درون عن جديد. عم نكتشف ميزان بوش افون بريمير عن رودوس قبل ما ننزل. Rhodos, here we come. بناخد صورة سريعة هون، بنرجع نطلع بنصور بانوراميك فيوز. بضل صارت الساعة 11، بضل عنا 6 ساعات قبل ما نفل. Let's go. رودوس جزيرة قديمة ورايقة. رح نزور السوق القديم، أكل طيب، الهوا الحلو، صوت الزيز، اكتشافات خفيفة، صار وقت الأكل. خلينا نفكر فيها، شو اللي جايبنا لهون غير هالسياحة، غير هالقلعة، غير هالمناطق السياحية يلي محافظ عليها. لو نتعلم شوي وبنعرف انه الناس تجي لعنا بدها تجي تشوف شيء مرتب وحلو، ونحكي عن تاريخنا و6000 سنة.
I'm so excited to taste. من السوق القديم على مطعم اسمه روميو. اول ما وصلنا فوتونا دغري على المطبخ، ما عندهم شي خبوط، 3 ستات عم تطبخ والريحه بتاخذ العقل. حسيت بطعمه البيت ودغري نزلت الطاوله. في عنا البيتا يلي شوي شكلها مثل البيتزا، اكيد الجبنه والميزه اليونانيه. واللي لفت لي نظري وكثير على بالي اكله هو اللام. خروف. اللحمه اللي كثير مشهورين فيها باليونان. كيف نحن ببيروت عندنا روتيسري تبع الدجاج، هون عندهم مكنه بتساع تقريبا 10 خواريف فوق بعضهم. واو، مستويه مزبوط، جوسي من جوا، ملحتها مزبوطين. وانا اكيد اطيب شيء جلدتها. تعالي كلها من الاخر مثل ما هي مشقه هيك وننبسط، وبعد في اكل عم بيجي والوانهم كثير حلوين. اول وقفه وهلا في مطعم لبناني رايحين عليه. شو صار بدها؟ صار بدها الفيتامين الوطنيه يلي هي صحن حمص، وان شاء الله يكون عنده منقوشه. في مطعم لبناني برودوس وكثير محمس روح لعنده. بلش يتوصل رح نقول مسحه اراده الله، وفجاه صرتوا هون. هي احلى جزيره بالعالم، بس لبنان احلى بلد بالعالم. اكيد لبنان لبنان احلى بلد بالعالم، وزحلي قلب لبنان احلى منطقه بلبنان. عن جد سمعتكم عم تحكوا زحليه، وبحب كثير هاللهجه. النفس هون، الحامض هون، الملح هون، الاحساس هون. كنتوا عم تخبرونا انتم ما عندكم مطاعم من قبل، انتم بلشتوا من احساس وبس. هي هوايه كانت عندكم. انا كنت يعني بنبقى قاعدين على الغداء عند بيت عمي عند اهلي، وهم منكم بعمل لقمه انا. هاي المنقوشه اللبنانيه اختراعكم، خبز لبناني بتجيبوه من اتينا. انا اخترعتها على المنطقه، رح نعملها على اصولها، على اصولها مع لبنه. اوكي ميرسي. لا ما في زيتون، ما حطيت فيها توم، ما فيها توم. تحدى ان اكل بلا توم، بس ما زبطت. بيحب التوم. واهلا وسهلا فيكم برودس. منقوشه لبنان كيف لقيت؟ روعه. هو الزعتر زحلاوي انا بجيبهم معي كل ما انزل واطلع. بجيب الزعتر من زحلي. وبدكم هون تفتحوا صيف شتاء؟ صيف انتوا عايشين هون؟ في سواح اكيد، بس في ناس المدينه بتحب تجي صاروا كلهم يعني اصحابنا وبيحبونا وكلهم زبوناتنا. انتوا عم تحكوا انا عم باكل عم انبسط. بات فويتيه مع لحمه بقلبها. صح. بات فويتيه ثانيه مع جبنه بقلبها. صح. الخبز اللبنانيه الروعه، الزعترات عظيمين، لبنه روعه. وهذا الحمص رح ناخذ وحديه لحمه. بدك تدوق لحمه؟ رح نعمل هيك لحمه كانك عم تاكلها بزحلي على البرداوني. لقمتنا بتجمعنا دايما نقول، وهي هويتنا. انبسطت فيكم قد الدنيا. اللبنانيه رح يضلوا مجموعين على الطاوله اللي بتعقد. كل ما اشوف لبنانيه ورات لبنان عن جد بيكبر قلبي. يخليكم. بعد لقمه لبنانيه سوبر طيبه، نكزه ثقيله، بدها ريفريشنج فروزن يوغورت تنحلي. جريك يوغورت، ستروبري يوغورت، فيري ريفريشنج وكثير طيبين. على اساس جبنا وحده تالكل يدوق، ما رح ادوق حدا. على اللبناني بيقولوا بيشرب بالجزمة.
بيروت، ألانيا، رودوس، كل منطقة فيها شيء. هون منطقة كانت كتير حلوة، كتير رايقة، الأكل اللبناني كان خوات. منطقة ذكرتني بالفايكنجز، ذكرتني بالجيم اوف ثرونز. وبكرة ميكونوس كل العالم بتعرفها، كل العالم ناططة تجن فيها. أنا رايح آكل وإن شاء الله لاقي مطعم لبناني. مشوار نهار الثالث بيخلص والعانة. كيف بيقلوا بالطقس؟ امبارح عشية للتنتين ونص شتي كبس، اليوم ولا غيمة، الأجواء بتعقد، كانت اكتشافات جنون، واليوم بعد أكتر. أورينت كوين 4 الصبح، كروزنج ذا ميديترينيان رابع نهار ومشوار بكفي. نهار طويل، بكره على بكره الساعه 5 الصبح والعان، ومنبلش نكتشف ميكونوس. بحس حالها مقدم السياره. نحن هاي السياره اليوم فيها 8 اسطوانات فيها برمات انسيابيه وانتم ماشيين تحرقكم الشمس. اكيد كل الناس راكده على البحر، والبحر شغله كثير مهمه، رح نصور البحر. انا راكد على شغلتين، اخذ صور بالدرون، بتعقد بنزل معي ذا ليتل بيبي الانسباير يحيي معي، واكيد ناكل اكل، ان شاء الله نكتشف شي مطعم لبناني على شي منقوشه هلا سميكه هيك مثل السفنجه، زعتر عليها، مرحه لبنه، كم زيتونه سوداء وشويه نعناع. شوينا. فلافل، كباب، خبز لبناني بجيبه من أتينا، بندورة لبنانية وأجواء لبنانية، وهالسواح فايتة ظهره، شي بيفتح القلب. يلا رح يجرب يدوقني قد ما بيقدر اشياء بلاتوم، ونشوف كل الصحون. رح اقعد اعرفكم على ماركوس. وصلنا على ميكونوس، محل ما الناس قاعدة على البحر عم تتشمس. نحن قررنا نفتش على اللبنانية ولقينا ماركوس صار لهم 2015 بهالمطعم 2015. نعم. خبرنا اكثر، لقمه لبنانيه للسواح، في التقينا باصحابنا من لبنان بس في كمان اجانب. خبرنا عن هالفكره، عن المطعم، شو عم تعمل هون؟ فتحت اول شيء محل سوفينير بالداون تاون، ونطرت الوقت المناسب واللوكيشن المناسب حتى اقدر افتح المطعم. فتحت المطعم بال 2015. نايس. اللقمه اللبنانيه هي اطيب لقمه، هاي معروفه. بقى كل الاجانب بيجوا بياكلوا هون بيكونوا كثير مبسوطين وبيعطوني جود ريفيوز. والفلافل نحن بنعمله، مش انه مدامتي هي اللي بتحضر الاكل. اوكي. فلافل، وعندنا طاووق وعندنا شاورما وكباب. ايوه. الريستوران عنده كل شيء واكل لبناني بميكونوس، جزيره السواح عند ماركوس. مشوارنا بكفي. ميكونوس مدينة السهر، الشباب الكبير هون عمره 30، بيكينيز، أجواء حلوة. معروف المدينة أنه فيها أو الجزيرة أنه فيها بس 4 أو 5 تاكسيات، فلازم واحد هون يستأجر أو سكوتر أو ATV أو سيارة، وأغلبيتهم رانجلر. رح ننزل نفرجيكم الأولد تاون وعجقة السواح والبيوت البيض يلي هلا من 5 دقايق صورناها بالدرون، ومناظر بتعقد.
قدرت ما الحق الريحه. بونبون في ميزون بيعمل كريب، فوقفت اخذت كريب 67% شوكليت مع بنان ويلا. الجيروس باليونان اساسي، يعني مثل واحد رايح على روما من شاف البابا او اجى على بيروت وما اكل شاورما، فرح ناكل جيروس. في هون على بورك على تشيكن محطوطه بالخبزه كثير سميكه اليونانيه مع كل العشقه، وطلبت تعمل لي اياها بلا توم. خبزه سميكه، بطاطا، طلبت ينحط لها يوغورت، العجينه السميكه. هات ندوق. من بعد الشاورما اللبنانيه بالعالم ما في. عجينه كثير سميكه، اللحمه كلها هون ما في صوص حواليها، صوص مجمعه فوق، بتشبع. لونج ليف لبنيز شاورما. رح اخذ افريكانا، شوكليت ايس كريم، بيتر شوكليت اند بانانا. ووفل عملها لايف، شوكولا لودة جبل، موزة كاملة. سكوب ايس كريم قد 3، بدها 4 اشخاص ما بيخلصوها. ووفل كتير فريش، مستوية من جوا مع قرشة خفيفة من برا. شوكولا ما فيه سكر ابدا وكتير لذيذ. I love it. ما كنت منتظر اكل شيء على قد طيب بالسوق القديم. هن اصروا، اول شيء ما اخذت حق اول وحده، وهن اصروا انه يرجعوا يضيفون الكريب. تعي دوقوني اياها. هيدي مع نوتيلا، بوزه كمان كثير كبيره، بيسكوي عليها، تاخذ العقل، تاخذ العقل. جايز يو روك. وكفى الحماس، ووصلنا عشية على مطعم اسمه ريستورانتي كازا دي جورجيو. كتير مشهور لأنه بيعمل فريش باستا. أول ما تفوتوا على الباب في شخص عم بيعمل فريش باستا، وكل هالمنيو فيه باستا. صفحة لسباجيتي، صفحة للبيني، صفحة لبابارديلي، ريغاتوني، نيوكي وغيرهم، صفحة للبيتزا، صفحتين للبيتزا. ضرب الجوع وسوبر محمس. قنينة تنبيد أبيض. رح أطلب تشكيلة عامة. بلشت تحمى ميكونوس، ناس سهرانة وعم تسكر. أنا بدي أتعشى وأنبسط. مشوار بكفي. رح أطلب ونرجع لكم. بلش بالسلطة، حبيتها كتير. فيها مانجو، فيها بلساميك فينيجر، كتير حبيتها. رح كفي على البنة يلي شكت الشوكة مبينين الدنتي. مثل ما لازم، كريمي، ترفل مع سلمون. أول مرة بدوقهم مع بعضهم، عن جد جنون. أوكتوبوس مارينيت بالحامض مثل ما لازم. ليك هون بإيطاليا ما أكلت هيك باستا. سباجيتي، هون عنا لينجويني. واو، اكل بعقد، السهره بتعقد. رح انبسط باكلاتي كلهم مع بعضهم. رح فتش على مطعم تاني لانه شكله الاكل بميكونوس طيب. تشيرز.
لانه عشاء واحد ما بيأدي ولانه الباستا مولعتها بهيدي المنطقه، وقفنا على محل تاني اسمه باركيا صار له 40 سنه. طلبنا من الويترس تعطينا 4 صحون 5 صحون باستا وكلهم بلا توم. سباجيتي مع كراب، تالياتيل مع لحمه. unfortunately كل شيء عندهم فيه توم، فراحت الويتر صلبت على ذوقها اشياء ما فيها توم. سباجيتي ناقصها شويه ملح، تالياتيل شوي سويت، بابرديلي. نهار الرابع بيخلص، بكره نهار الخامس سانتوريني. كان الجو روعه، كان نهار كثير حلو. راجعين على الباتو بكره الساعه 12:30 على سانتوريني. رح اعمل نومه غير شكل لانه عن جد تعبنا. تنولعها ونكفي 4 ايام كروز اوفر ذا ميديترينيان من لبنان للعالم. مشوار نو جارليك نو اونيونز بكفي. نهار الخميس رابع نهار تشينج اوف بلان شوي عم بتهز، والاوتوريتيز بسانتوريني منعوا البطاريه تفوت لانه الهواء كثير قوي والموج كثير عالي. رح فوت على المطبخ، رح اطبخ طبخه مع الشيف، رح اتعرف على الكابتن اكثر بالتفاصيل شو بيعمل، رح انزل اكل مع الستاف وفرجيكم من ال2 لل8 شو بيصير على الكروز. اورينت كوين ميديترينيان كروز مشوار بكفي. على الكروز بضل شيء واحد يعمله، فبهيدا الوضع هلا الساعة 11:30 قبل الغداء، ناس بتجتمع بتلعب بينجو. هيدا تاني راوند. اليوم عم نتغدى رز، دجاج، باستا، عنا بني مع سمو، سمك، فريت. باستا فريت، دجاج، رز. والشباب هون كلها مبسوطة قاعدين مع بعضها. ما رح كتير اشبع لانه كان الشيف ناطرني فوق، ارجع اتغدى وفوت اطبخ انا وياه طبخة غير شكل سربريز. بنرجع نلتقى بعد شوي. شو رح نعمل؟ رح ننزل لتحت على التو على البرادات اخذ سلة عبي فيها اغراض. تشالنج انتوني كوكس ان ذا كيتشن، الله يستر ان شاء الله يطلعوا طيبين. ببلش هلا على الديبو. Chef, I've been eating your food for the last 5 days. Now it's time for me to serve you. So please go sit on my table and I'm coming your way. هات نشوف شو رأيه الشيف بأكلتي. Chief, this is yours. We're gonna do it the street food style way, okay? Chef, I did 2 things. The cheddar cheese. So that cheddar cheese I always like to see melting and flying. So the idea is to have it with my homemade honey mustard sauce. So cheddar, honey mustard غير شكل عملتها هلا. How's it? The next step is burger street food style. So we're gonna take the burger, press it. So all the cheese and all the ingredients go out. This is a slider, double patty, cheddar, emmental, pineapple, honey mustard and ketchup on top with bacon and a tomato. And this way
Tell me your honest opinion. Very, very tasty. Excellent surprise for me. You like it? Even me, I'm already full, but I want to eat more because very tasty. I love it. لقمتنا بتجمعنا sharing a meal. الوضع اللي بيعقد. You've been honoring us for the last 5 days. I'm very happy that you Really enjoyed my surprised. I burger. fall in love with you. Amazing! I said that yesterday. خوات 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 خوات. ريحتها حلوة، الهواء بقلبها حلو، مخمرة مظبوط. قرشة لذيذة، والطعمة بتضلها بالتم هيك مطولة. Very nice. نهار بيتطورخ. بعد 17 ساعة بالبحر، نهار بياخد العقل، عن جد بياخد العقل. مني ابدا ندمان انه ما وقفنا على سانتوريني. بيخلص النهار الخامس بالبرمة حول الجزر اليونانية. اورينت كوين بتوقف هلا على رودوس 10 دقايق، مجبورين تنقدر ناخد تشيك اوت وظهرة من اليونان قبل ما نكفي برمتنا على مرمريس والمشوار بكفي. يلا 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 لازم انزل 34. تعال نزل هون، تعال نزل هون. يلا نزال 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 نزال. ما بقى فيه. النهار السادس وصلنا على مرمريس. طلع الدرون هلا اخذ صور بتعقد. الشمس، جبال، خضار، باتويات، منطقة كتير حلوة. رح اظهر لأول مرة نتروق برا. من الباتو وصلنا من مرمريس. أول ما تصف الباخرة في البور كتير كبير، لوفات البواخر. في محل شوبينج سنتر بنص المارينا، روبرتس كافيه. وقفت لترويقة. امريكانو، ايس كولد امريكانو، تشيز اند توميتو ساندويتش. وهلا طلبت اومليت. لقمة طيبة، ترويقة سريعة، ومعنا على 10:30 بالليل تنكتشف كل المدينة. شفت الكنال قبل شوي من الدرون. هو كنال بيوصل هالمنطقة بهالمنطقة، كلها جزر صغار صغار وباتويات وين ما كان. تاني ترويقة. كرواسون وقهوة. المنظر كتير حلو على المارينا. فروزن شوكليت موكا مع شوية قهوة. أول وقفة مرمريس بالإيفي، يعني بيت العسل. نحن بلبنان رب العسل، وبرميل كتير بضيع بمشوار على العسل، بس ولا مرة شفنا متحف للعسل. هون عم بيقول انه من اكبر كميات العسل الصنوبر بيصير بالعالم بيطلع من هون. هلو ديسبنسر. كل واحد بيدوق وحده. هذا هو العسل، لونه فاتح
باين هوني ضيفونا يوغورت مع هاني. لونها شو حلو، طعمتها بتعقد. كثير حبيت البولن واحساسهم تحت السنين، ما بيقشروا ما بيكسروا، مش مرمرين. وصارت الواحد بيعرف ايه فائدتهم بصير ما عباله يوقف. تاني من بعد العسل وصلنا على معصرة الزيتون، ضيعة زغطورة مهضوم، الأجواء كتير حلوة، كل الأرض مبلطة، كتير رواق. فاللي عباله بمرمريس مش بس يقعد على البحر وسباحة وسهر، في يجي يعمل سياحة بهالمنطقة اللي بتاخد العقل. رح نشوف شو عنا هلا، تنفتش حدا يرد علينا. هلو. You are in the factory, which is the only one in Marmaris area. All Marmaris village people, used to bring the olives to that factory. They are natural. Okay. ريحتها كتير قوي، يعني خبرنا انه هيدا المعمل الوحيد بكل منطقه مرمريس اللي كل العالم بتجيب زيتونات لعندهم وهون بيعصرون، ومشهور اكثر بكتير كمان بعده اعشاب بيناتهم القصعين والزعتر يلي بيعملوا منها البارفان اللي هلا حطوا على ايدي. وكمان بيامنوا هن انه مثل عنا بلبنان اذا عم بيوجعك بطنك او عندك حيلا مرض فيك تاخذ قصعين وتصح، وبعدها بنجده لبيه وهلا هو ومكفيين. وعن جد اللي بعيش هون بعتقد بيعيش 100 سنه. ساعة الواحد بده يدوق زيت زيتون، أهم شيء اللون ما له عليها أبداً، فإذا كانت ترانسبارنت أو عادي ما بيأثر. ريحته كتير قوية، ما فيه أبداً شوائب. وبعدين بالدواء يفوت أكسجين كتير لجوا، لازم تحسوا بحرقته بالزلعيم، كيف بيقعد على الشفاف، كيف بزحت حول اللسان. نوعية عظيمة. اسمع عنا صاج، اسمع عندهم جوز لمة. فرح ندوق هلا العجينة كيف بيعملوها. عجينة بتلزق شوي مع طحين. الصاج تبعنا يلي اسمه جوز لمة منه كتير مدور، فلات أكتر، وبيحطوا فيه أو بطاطا أو جبنة. طحين حواليها تتوقف تلزق. خليني أعترف بشغلة، بحن كل ما أشوف شيء له علاقة بلبنان، شوية لبنة، صحن حمص، صاج أو شيء بيلبق للصاج بشكله مثله، دغري بحن. فحسيت حالي بضيعة بلبنان. زيت العجينة تقريبا زيت الطريقة، الفرق إنه بحطوا فيها بطاطا. فرح أرجع على بيروت وجربها صاج على طريقتنا مع بطاطا لأنه حبيتها كتير. منطقة لازم تكون سياحية، فيها محلات سياحية بس ما فيها حدا. اسمها باير، فيها جامع، بيوت صغيرة، ست عم تعمل جوز لمة يلي هي مثل الصاج اللبناني. عيران بيطير الراس. ريحة العجين، ريحة النفس. ساعة الناس قاعدة تحت بمرمريس على البوت وسهر بحر وبيكينيز، نحن عم نكتشف behind the scenes بضيعة بتاخد العقل. حسيت حالي بضيعة بلبنان، وهيدي منقوشة البطاطا أنا راجع على لبنان أعملها. واو. أصحابي عرفوا أني بمرمريس، بعتوا لي مساج قالوا لي أهم دونر وين؟ عند روتا. مظبوط اخوات. خبزة كتير رقيقة، لحمة سوبر طرية، الخضرة فيها مظبوطة. ساندويش غير شكل،
ومنه مجلغم وفي قصص فوق بعضها، كل لقمه فيها شيء. وهلا صار وقت الغدا غير شكل. سوق مرمريس. ياجيز هو الجيت تبعنا اليوم. وصلنا على محل اسمه كابوجوك. كابوجوك اللي هو البيت القديم التركي بمرمريس، محل ما فيه التراديشنال ديزرتس وفي طبقين، المتحف التركي بمرمريس، محل ما فيكم تشتروا كل الاغراض اللي بتعملها المنطقه وتتعرفوا على التراث القديم. This is very good. Excellent. I'm very loving it. Wow. Very juicy. Very cold. Very light. Very crunchy. Excellent. رايح على اسطنبول صار وش 5 مرات، ولا مرة انبسطت بالحلو هالقد. بمرمريس في حلو بيطير الراس. يلا ليتس جو. مع هيك منظر وهيك هوايات رح انسى اكل. المي تحت، الشمس قوية وكتير لذيذة، هوايات جايين من المي، رواق بمنطقة كتير قديمة والقلعة وراي، أكل من المنطقة. في عنا مشروم مع جبنة، في عنا بطاطا، بطاطا بيوريه مقلية كتير طيبة، عنا لبن مع خضرة، أكيد ورق عنب، أكتوبس، وهيدي فيها سوسجز وجبنة. حلو بالمحل ما عنده منيو، سو حسب شو في، حسب الخضرة الموجودة بالموسم بتلاقوا تاكلوا. هالشي سوبر طيب، يعني أغلبية الأشياء فيها توم، بعتذر ما رح أدوق منها، بس هيدا أكلتهم الأكل كتير طيب. حتى هيدي فايدة كورجيت، very nice. خلص نهار بعقد مرمريس، الجمعة 12 بالليل، بكره السبت كل نهار على الباتو، في عشاء مع الكابتن، في باربيكيو نايت، في محلات بالباخرة بعد ما اكتشفناها لنوصل على بيروت لاحد الصبح. عم نكتشف هلا سوا كيف بيظهر باتو من البور بالليل على عتمة، رواق كتير، أضوية ما فيه. 4 أشخاص قاعدين هون على الديك، يمكن أكثر من 20 شخص تحت، عم بيطهروا هيدي الباخرة من مرمريس بين الجبال تنقلع صوب بيروت. كان في شغله واحده بعد ما عملتها، هي ترويقه بالاوضه. النهار السابع بلش بسيربريز بتاخد العقل. عشيه حطيت على الاوضه بدي ترويقه على اساس ليبانيز بريكفاست فيه شويه لبنه. صارت الساعه 7:30، الشيف الهيد ويتر قطع، 3 من الشباب وصلوا جابوا لي كل هالترويقه يلي بتحط اكثر بكثير من الضحكه على الوجه.
من لبنان ظهرنا على باخرة لبنانية، القبطان فيها لبناني، السيفتي اوفيسر لبناني، الاجواء لبنانية، اكتشفنا جزر اليونانية، واليوم راجعين على لبنان احلى بلد بالعالم. مشوار من لبنان على العالم بكفي.